انا مقربه وصدري كثير عم يوجعني وعندي سعله قويه، بصير اكل برتقال، سمعت انه بيزيد السعله. هلا الفكره بانه البرتقال هو بذات نفسه ما بيسبب سعال ولا بيزيد السعله، لانه الاشخاص الطبيعيين لما ياكلوا برتقال ما بصير عندهم شيء ولا بتصير عندهم سعله. ولكن الشخص المريض لما ياكل برتقال، والبرتقال طبيعته حامضيه، فبيعمل تخريش في الحلق، فهذا التخريش بيعطي احساس بانه راح تزيد السعله او انه في زياده بالسعله، ولكن هو ما له اي تاثير ضار. طيب شو نعمل؟ نعمل انه اذا حسينا بانه راح تزيد السعله واثر علي وعمل لي تخريش، بلا ما ناكله. ما لقينا عليه اي تاثير ضار، ناكله عادي، امورنا تمام. ودمتم بخير.